السلام عليكم الإخوان والأخوات، كنتمنى أنكم تكونوا بخير. غنبداو دابا في ليتيود ستاتيستيك دو لا ريبارتيسيون دي زورغانيزم. اش كتسمى اورغانيزم؟ ملي كيدخلوا فيهم جروب، فيه لي فيجيتو فيه لي زانيمو. اولا صغيره ليتيود ستاتيستيك دي فيجيتو. علاش بينا نوصلوا كاع ملي درنا شوا دو ستاسيون لا ديتيرميناسيون دو لير مينيمال وداك الشيء، هو اننا نديرو واحد الدراسه احصائيه لهاد لي زيتر، لهاد لي زورغانيزم. دراسة إحصائية هي كنجمعو بيانات وكنحطوها على شكل مثلا، يعني دخلنا في الأرقام. دونك دابا ليكسبلواتاسيون دي دوني دو غولوفي، استثمار نتائج الجرد، هادشي اللي كيتحط غالبا في الفروض. دونك أول مصطلح عندنا أبوندونس، عندنا الدومينونس. اش كتعني لابوندونس؟ لابوندونس est une espèce végétale représente le nombre d'individus de la même espèce par unité de surface. بمعنى اش كيعني هاد الهضرة هادي؟ l'abondance d'une espèce végétale يمثل représente le nombre d'individus de la même espèce. nombre d'individus de la même espèce، مثلا نهضرو على نهضرو مثلا على بلوط الفيلين par unité de surface. هاد par unité de surface مثلا ها هي par unité de surface. مثلا كنعطيك هاد المساحة هادي، مثلا هي 25 متر كاري. هذا غير مثال. 25 متر كاري شحال غنلقى فيها من بلوط الفيلين؟ فهمتيني؟ شحال غنلقى فيها مثلا من بلوط الفيلين؟ هذا هو لابوندونس. دونك الدومينونس شنو هو؟ الدومينونس كنبقى نحسب بلوط الفيلين حتى كنساليه، ياك؟ حتى كنسالي عدد الاشجار اللي كاينه في واحد المنطقه مثلا، حتى كنسالي ما كنبقاش نلقى بلوط الفيلين، عاد كنعبر ديك المساحه اللي كيغطيها داك البلوط الفيلين. دابا الفرق بين هنا وهنا، هادي شحال ديال لي سبيس فيجيتال كاين في وحده ديال المساحه، وهنا شحال ديال المساحه كيغطي لينا هاد لي سبيس فيجيتال. صافي مفهوم؟ دونك لهادو السؤال يسول. دونك واحد العالم سميتو بلانكي عطا لينا واحد العلاقه اللي كتربط بين هاد لابوندونس والدومينونس، حيت تقريبا بحال قراب. هذا المساحة، هذا شحال عدد الأنواع، شحال عدد المهم شحال من انديفيدو ديال هاد لي سبيس اللي كاين في هاد الوحدة ديال المساحة، وهنا شحال من مساحة كيغطي لينا هاد لي سبيس. يعني العلاقة بيناتهم سماها هاد العالم هذا، دونك سما هاد العالم هذا لا كوفيسيون دابوندونس دومينونس في 1930 فاش دار هاد الاكتشاف هذا. دونك عندنا هاد الجدول هذا، من هاد الجدول غنفهمو هاد الكويفيسيون دابوندونس دومينونس. فاش كنلقى هاد الكويفيسيون بلس وتسولني تقول لي اش غنقولو على لابوندونس، غنقول لك لابوندونس تري غار. ولا قلتي لي راه عندنا الكويفيسيون بلس، اش غنقولو على الدومينونس؟ راه بحال هاد الدومينونس، بحال هاد الريكوفرمون. الا قلتي لي الدومينونس اش غنقولو ليها فاش نلقاو الكويفيسيون بلس؟ غتقول لي تري فيبل. فاش نقول لك مثلا عندي لابوندونس غار وعندي ريكوفرمون اقل قطعا من 5%، غتقول لي الكويفيسيون كيساوي واحد. صافي فهمتوني؟ يعني الكويفيسيون جوج، لابوندونس هي ريبوندو، recouvrement entre 5 et 25%. 3 abondante entre 25% et 50%. Le coefficient égale à 4, c'est-à-dire que l'abondance va donner cette espèce abondante et le recouvrement entre 50% et 75%. 5 abondante supérieur à 75%. هذا هو l'abondance dominance. مفهوم؟ كنتمنى ان هذا الشيء مفهوم. اللي عنده شي سؤال يسول.